ديار لنا تنضامي وربوع الدهنا بالسلام. قديما كان يمرق طانوس الزيات، كانت ستي مقابل أنين زيت تعطيه بيض، قمح أو شي مونة من عندها. خيرات وأنعامي وتزيدك. بيي بخبرنا إنه بشليفة لما كانوا صغار كانوا ولاد الضيعة كلياتهم يجتمعوا بقهوة نجيب، مزبوط هيك اسمها، اسمها قهوة نجيب، ليحضروا المتسلسل أو البرنامج مقابل بيضة إذا ما كان معهم مصاري. ونحن هلا صار فينا نلعب نفس اللعبة. من العالي وتشيرك من سود الليالي. نحن team بسمونا team الفلاحين، بنزرع وبننكش بأرضك بكتير كتير من الحب، أكيد إذا أنت بدك. مقابل مونة من عندك، ملبس، قضامة، فواكه مجففة، لعبة كتير هينة. كتير هينة. نحن بنهتم بأرضك وأنت بتهتم بمونتنا. نحن كل واحد زارع شيء، بكره بس بدك درة بتاخذ من عندي، بس بدي بندورة بياخذ بقيمة الدرة بياخذ بندورة. قاصدها.